جعلتني أخاطب الشمس كل يوم. أمي، هل سار علي من جديد أو سيرحل دون أن أراه إلى يوم الوعيد؟ أو سيمسح دمع أمي الذي يبكو كل مرة يوم جديد؟ أبي، أين أنت أبي؟ رحل أميره. آه يا طفولة المستعمرة. آه يا طفولة المستعمرة، أنا زهرة فلسطين ولست هويتي تكون، ولم أقبل أبي منذ طلعت الشمس. يأتي العيد تلو العيد، ويأتي الوليد تلو الوليد، ويسقط الشهيد تلو الشهيد، وأبي قابع خلف بستان الحديد، خلف زنزانة حقيرة لا تصلح إلا للعبيد. أين هو يوم الوعيد؟ أين هو اليوم الذي ستكسر فيه بستان الحديد؟ إليكم يا من تقبلون أبناءكم كل صباح، إليكم يا